احنا اتفقنا تونا وحكينا عن ال lobes of brain، فراح ناخذ بس مجرد ال location مالتهم يعني ال function، تمام؟ نبدي. ال human brain is most complex organ in the body. The brain is divided into four sections known as lobes. ال brain يعني ال cerebrum وال cerebellum بيهم lobes ذولا، زين، اللي هم frontal lobe، occipital lobe، parietal lobe، temporal lobe. هذا هو اللون الاصفر frontal lobe، وراح يكون هذا اللي قلنا بالجهة ال superior يكون بالعليا راح يكون parietal lobe، وال occipital يكون posteriorly و laterally راح يكون temporal lobe، تمام؟ وهذا الجو الجاي تشوفونه هذا اخر شيء، هذا ال cerebellum راح ناخذ محاضرة وحدها، وهذا راح ناخذ brain stem اللي هو شايفين جذع الدماغ يسمونه، زين. فنبدي بال frontal lobe. اتفقنا ال frontal lobe مثل ما حكينا عن ال frontal lobe موجود located deep لل frontal bone of the skull، يعني موجود بالنسبة frontal lobe نسبه لل frontal bone، play integral role in the following function. احنا متفقين على frontal lobe، قلت لكم هذا بالبداية مسؤول عن ال memory formation، على ال emotion، decision making، reasoning، قلت لكم thinking ممكن، وال personality اكثر شيء. فهذول اللي مسؤول عنهم اكثر شيء هو ال frontal lobe، sorry. يعني اكثر شيء مسؤول عن صنع القرارات، عن شخصية الانسان. لذلك اي defect راح يصير بال frontal lobe، اذا صار frontal lobe dysfunction راح يصير عنده personality disorder، اكثر شيء تجي خربطة الشخصية مالته، ممكن emotion، ممكن decision، ما يقدر يسوي decision making، يصنع قرارات معينة، تمام؟ هذا يسمونه ال frontal lobe. ال parietal lobe نسبه لل parietal bone of the skull، it plays an integral role in the following function action، اللي هم parietal lobe راح يكون اكثر واحد وين؟ قلت لكم بال spatial awareness and perception، sense and integrate sensation، proprioception، awareness of the body part in the space and in relation to each other. ال parietal lobe اشبه لكم اياه دائما واقول لهم انا طلاب، يعني ينطيني شعور وينطيني احساس، والاحساس بانا بيا مكان موجودة وشنو علاقتي بهذا المكان. مثلا من امشي، من اروح ادخل دوام، ادخل مثلا مكان معين اروح، يعني ينطيني spatial awareness، يعني الاحساس المكاني يسمونه، تمام؟ ويعني الادراك ال body وين موجود هسه. يعني اليوم ما تعرفون مثلا هسه انتم موجودين بالبيت جاي نسمع محاضرة فيزيولوجي هيك وهذا، زين، فهو يدرك انه انا يعني يعطيك احساس اذا انضرب، لا ال patient بعد ما يعرف هو اصلا وين، وتساله انت في مكان وما يعرف اصلا علاقة، يعني relation to each other، تمام؟ هذا يسمونه ال parietal lobe. ال occipital lobe وين موجود؟ ايضا راح يكون deep لل occipital bone of the skull. primary function مالته هو يكون vision، processing، integration، interpretation of the vision and visual stimuli. ال temporal lobe متفقين عليه located on the sides of the brain، موجود على الجوانب، deep to the temporal bone of the skull، play integral role in the following function. وين يفيدنا بال temporal lobe؟ يفيدني بال hearing، يفيدني بال organization، بال comprehension of the language، بال information retrieval اللي هي ال memory and memory formation، تمام؟ يعني اكثر شيء مسؤول عن ال hearing temporal lobe، لانه هو موجود هذا بال side مالته. ومن ليش احنا قلنا على ال comprehension مالت ال language؟ لان موجودة ال Wernicke's area، صح لو لا؟ وال information retrieval يعني memory، يعني استعاده المعلومات او الذكريات يسمونها، اللي هي ال memory وال memory formation، تمام؟ احنا نوصل لل cerebellum هنا اليوم. باعتبار محاضرتنا الاولى كان شوية بيها details ومحاضرات، راح نتوقف عند ال cerebellum، تمام؟ محاضرتنا الجاية راح تكون ال cerebellum وال brain stem، راح نكملهم. ال cerebellum هم بسيطه، بس اريد تاكدوا لي على المحاضرة هاي، مجرد انا ال lobes of brain حتى تعرفون. وهسه مثلا ال frontal lobe، ال Broca's area موجودة بيها، فاذا احنا نريد نضيفه نقول ال frontal lobe هو ال Broca's area. احنا ال temporal lobe مثلا language comprehension area بيها اللي موجود، يعني اكثر شيء ال Wernicke's، تمام؟ هذا ال cerebellum راح ناخذه ان شاء الله. احد عنده سؤال يوم على محاضراتي، ال lobes of brain او ال cortical areas؟